السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان. صباحكم مبروك، نهاركم مبروك، ونجعل هذا النهار يكون مبارك مسعود علينا كامل. ميزامي خوتي خواتاتي محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان، سواء داخل أو خارج أرض الوطن، من جالية مغربية وأوتروبي وأوتر باريور دي سوتروبي. البارح كيف ما شفتو لا سيليكسيون كانت معتبرة. بالنسبة لا ديرنيير مينيت ديالنا راكم شفتو كيفاش كانت، ولو شوفال اكومبانيون ديالها شنو دار. كيف ما كتشوفو دابا هادي المرة الرابعة اللي لو شوفال اكومبانيون لا ديرنيير مينيت ديالي كيجي في الراس. والبارح في الفيديو عاوتاني راه قلت لكم ردوا البال، من الناف راه يقدر يقاني. بنادم خصو دائما يبقى يتصنت الفيديو. بحال واحد الاخ البارح قال لي ودي كطول في الفيديو هذا وهذا. رانا جاوبتو، قلت له ودي راه اذا ما هادشي كامل للصالح ديالكم ماشي للصالح ديالي انا، لان انا ما شرحتش هادشي هذا ما غتفهموا والو. قلت له انا فيا ما نلوح لك 8 ديال الارقام في لا سيليكسيون، والله يعاون الله يعاون مي هادشي ماشي للصالح ديال محبي قناة فتحي حسان. البارح ما بغيتش نخرج بفيديو عاوتاني من مور الكورسة نقول برافو فتحي حسان على لا ديرنيير مينيت وعلى لو شوفال اكومبانيون ليها وعلى لا سيليكسيون. قلت نخليكم نتوما تقولوها. الحمد لله ربي ما خيبناش، و ميم طون عطيناكم لي 4 مينيت ديال لو بتي لوجيسيال ديالنا اللي جات منهم 14 و 8، وزدناكم في لا ديرنيير مينيت 13 زدناكم 9 لو شوفال اكومبانيون. ويوم ما بقى والو ديك الساعة بقى غير نحطو سميتو لو كينتي في 5 نيميرو. بون ميزامي غادي ندوزو الكورسة ديالنا ديال اليوم اللي غادا تكون في فانسن 18 دو 2020 في لا غروند بيست 2100 متر، يعني بالرقم تخشع اوتوستار. غادي ندوزو لو برومي شوفال ديالنا ان شاء الله، اللي غادي يكون هو لو نيميرو 2 مسيو بازير، مال دو 5 طري ريغولي. هاد العود هذا مكيعرفش يهز رجليه، ولا نقولو ديسكاليفيا. سيرتو ملي كيكون ديفيري دي كات كيكون واعر دايما كيضرب الراس، بحال اليوم ان شاء الله كيدير هاد المسافة دار فيها برومي. اليوم غادي يكون هو لو برومي كينتي ديالو في لا كارير ديالو، ميمكنش غادي يزهقو. دونك بور لاغان او بور لا دوزيام بلاص، انا كنقول لكم بور لاغان او بور لا دوزيام بلاص. غادي ندوزو ميزامي النوتر نيميرو اللي هو لو نيميرو 4. هذا عود ديال 5 سنين مال ني با ريغولي. هذا العود هذا في لا ميوزيك ديالو طالع هابط. دار هاد المسافة 5 ديال المرات، دخل فيها 2 فوا. ولكن اليوم راكب عليه طومه وعنده ان بون نيميرو ديريير لي زيل دو لا فواتير، يعني جا بيان بلاسي من مور الطوموبيل. دونك اتونسيون غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، رغم انه ماشي ريغولي مي غناخدوه على حساب الرقم ديالو وعلى حساب دافيد طومه. غادي نمشيو ميزامي النوتر النيميرو اللي هو ان دوزيام بازير نيكولا بازير.
دار هاد المسافة جوج مرات، مرة جا برومي لو 3/12/2019 افيك ان كرونو دو 1:11:7، و دار المسافة عاوتاني في لو 14/11/19 جا دوزيام بروكور. كان في لاكورد 13 يعني من مور لا فواتير، يعني كان في لا سوغوند ليني افيك ان كرونو دو 1:12:1. كان كيركب عليه بازير بيدو، هو اللي دار بيه هادشي هذا. اليوم نيكولا بازير هو اللي في لامانيت. اتونسيون هاد لو نيميرو 5 كي بيان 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 بلاسي ديريير لي زيل دو لوتوستار، ويقدر يربح باه. بوركوا با؟ اتونسيون يقدر يربح باه. بون غادي نمشيو ميزامي لانوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 6. هذا ان شوفال كي ني با ريغولي. هذه هي دوزيام، هذا هو الدوزيام كينتي ديالو، ما عمرو دار هاد لا ديستونس هادي. il n'a jamais fait لوتوستار، ما عمرو دار لوتوستار. دونك هاد العود هذا كيغنيو به بزاف. مي بالنسبه ليا انا هنايا ولات الصوره ديالو كتبان ليا فلو، يعني اوني دون لو فلو افيك لوي. عنده ان بون نيميرو ديريير لا فواتير. الى ما جفلش كما كنقولوا، ما تخلعش من لا فواتير، و بوركوا با يكون كيدير لنا اون سيربريز. دونك هاد العود هذا غنقول لكم عليه هنايا تو اوريان، تو اوريان. الفاهم يفهم. بون غادي نمشيو ميزامي لانوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 11. هاد لو شوفال هذا الي طري طري ريغوليي، دار هاد المسافة مرة وحدة، كانت كورسة صغيرة جا تروازيام. عندو لو 11 من مور لا فواتير، سيتادير غيجي في الدوزيام ليني. صعيبة عليه شي شوية، مي غادي يكون اتونسيون غيخرج من مور بازير. راه الا خرج بازير يعني بواحد السرعة باش يبعد من لاكورد ويشد الراس ديال الكورسة، الأونز غادي يخرج معاه ويقدر يدير شي حاجة. لأن اتونسيون راكب عليه ألكسندر أبريفار دوزيام بازير، لو بتي بازير، ويقدر يمشيلو في جنابو ويقدر يتبلاصا. بوركوا با؟ دونك ميزامي غادي نمشيو لان نوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 12. هذا سي ان اترونجي، دار هاد المسافة مرة وحدة، جا 11 لو 26/1/2020. كان بالصباط ديالو، كان فيري. هاد المرة دي فيري دي كات، وراكب عليه ماتيو أبريفار. غادي يخرج من مور ان نيميرو اللي هو شي شوية، مي اتونسيون بور اون سيربريز. وخصوصا وان هاد العود الي طري ريغولي، مكيعرفش لا ديسكاليفيكاسيون. قلنا طري ريغولي ما كيعرفش لا ديسكاليفيكاسيون. دونك بوركوا با يدير لنا شي مفاجأة ويكون 3 4 5. بوركوا با؟
دونك ميزامي غادي نمشيو لأنوتر شوفال اللي هي عودة ديال 5 سنين اترونجير برانية. هذا غيكون هو لو بروميي كينتي ديالها ديفيري دي كات، راكب عليها نيفار. Attention pour une grosse surprise. Attention pour une grosse surprise. واحد العود دزناه ما هضرناش عليه هو لو نيميرو 13. هذاك سي ان كوب دار فانسن جوج مرات، مرة ما دار والو ومرة في 2850 تبلاصة. ستان شوفال ديال يعني على برا كيدير غير المسافات القصيرة كيتبلاصا فيهم. غادي يكون عنده ان اسي عندنا هنايا في 2100. اتونسيون il peut se glisser في لاريفي ويكون في هذا. دونك انا غادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي. دونك غادي ننتقلو ميزامي ان نوتر اترونجي ديفيري دي كات اللي هو لو 16 دو فوا دار 25 2100 كان ديفيري دي كات و 2850 ديفيري دي بوستيريور دار دوزيام. لا في 2100 ديسكاليفيا، الله تبتنا هاد الشهادة ديسكاليفيا. وفي 2850 كان ديفيري دي بوستيريور جا دوزيام في ان كينتي. اتونسيون راكب عليه اوفري. دونك غادي نديروه في لا سيليكسيون ديالنا حتى هو. خوتي قبل ما ندوزو لا سيليكسيون ديالنا بغيت نوضح لكم واحد الامر، بان ما تستهنوش بهاد الكورسي هادي رغم ان بازير ستان كادو ديال بي ام اي. ما تستهنوش بها، راه تقدر تكون فيها المفاجآت، يقدر يكونوا فيها المفاجآت ويقدر يجي فيها بازير كاع بوحدو، شي الاخر يكون طواكر او لا. ردوا البال لان هاد الكورسه هادي راها ملغومه وكامله بياج. دونك ما تستهنوش بها وتقدر تغدرنا وتخوننا. بون ميزامي غادي نمشيو نقزو دابا ديريكتومون لا سيليكسيون ديالنا اللي غادا تكون كالاتي. الطريقه كالعاده. بون غادي نمشيو دابا ديريكتومون لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله اللي غادا تكون هي 2 5 أو 5 2 4 11 6 16 13 غتقولوا لي ما هضرتيش لنا على الان سي ان ايترونجي. عنده ان نيميرو بياج ديغير لا فواتير. الا فلت من هاد لو نيميرو هذا غادي يكون في لاريفي، وهادشي علاش انا ما هضرتش لكم عليه وخليته مفاجأة للإخوان باش يكون في لا سيليكسيون. كنتمنى انه يكون 4 5 بإن بيل كوت. دونك غادي نعاود لا سيليكسيون 2 5 4 11 6 16 13 و1 جوج 5 4 11 6 16 13 1 بور une grande surprise عندنا لو 14 et لو 15. pour une grande surprise عندنا لو 14 et لو 15. غادي نمشيو لسميتو اللوجيسيال ديالنا اللي عطينا اليوم. البارح عطانا 14/8، اليوم عطينا 6 جوج 11 13. عطينا 6 جوج 11 13. أعيد 6 2 11 13 6 2 11 13. 6 جوج 11 13. ميزامي لي تيرفيست محبي فتحي حسن وقناة فتحي حسن، كنتمنى لكم نهار مبروك ويوم مبروك، والله يدخل علينا وعليكم هاد النهار بالصحة والسلامة والرزق إن شاء الله.
ودعيو معنا الخوت، ولي لايك الله يجازيكم بخير، لي لايك الله يوفق الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.